السلام عليكم chers économistes ومرحبا بكم encore une fois في هاد لا فيديو جديد من القناة ديالكم. معكم نادر بروف دي كور سوتيان بالنسبة ل S1 S3 S5. مرحبا بكم encore une fois، مرحبا بكاع لي فاكولتي ولي فاكولتي اللي في لازون ديالي غابا سويسي أكدال سالي، وحتى بالنسبة لكازا، ومرحبا بالناس ديال لي فاكولتي كاملين ديال المغرب كامل. دونك كيف ما وعدتكم غندير معكم لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس ديال لا ميكرو ايكونومي، وهو ريليفي داكوغ. اختاريتو من ان اكزامان تحط في لي زاني بريسيدونت، غير القراب تقريبا لاني بريسيدونت تقريبا، او بيان لافون بريسيدونت غالبا في لاني بريسيدونت، دونك باقي جديد. الوغ هاد ليكزارسيس هذا هو لو بوت ديالو هو لو كالكول ديال لي زيلاستيسيتي، لي 3 تيب ديالهم. داكشي علاش عجبني بزاف وبغيت ندير معكم لا كوريكسيون ديالو، وباش تربحوا النقاط من خلال هاد ليكزارسيس هذا. داكوغ، دونك مرحبا بكم encore une fois. نبداو ليكزارسيس ديالنا. كيف ما كتشوفوا هذا اكزارسيس من اكزامان ديال لا ميكرو ايكونومي اس 1. ليكزارسيس لو بوت ديالو هو les élasticités. D'accord? Alors, la demande X varie en fonction du prix à dire l'introduction de l'exercice. Donc, en fonction du prix de X ou bien du bien X. D'accord? La demande X, يعني الطلب ديال X كيتغير varie en fonction بدلالة البري ديال X والبري ديال Y والبري ديال Z et le revenu. D'accord? يعني بمعنى آخر نحاول نوضحها لكم، يعني لا دوموند ديال البيان إكس، لا دوموند ديال البيان إكس كتغير بدلالة على حساب البري، الشونجمون ديال البري ديال إكس والشونجمون ديال البري ديال إيكغيك، طلعوا ولا هبطوا، والشونجمون ديال البري ديال زد والريفونو ديالي وبيان المدخول ديالي باغ موا. داكوغ، دونك راه سي لوجيك. يعني لا دوموند ديالي ديال هاد الشهر هذا باغ اكزومبل ديال واحد البيان كيلكونك، ما غاديش يكون نفسه في الشهر الجاي الا طلع ولا هبط الصالير ديالي، ولا تبدل البري ديال هذاك البيان اللي كناخذ، مثلا نقص البري ديالو، يعني لا دوموند غادي تزاد وبيان البوفوار داشا ديالي غادي يطلع. بمعنى اخر ان ليلاستيسيتي، باش نعطيكم واحد الديفينيسيون اللي تخليوها عندكم افي، ماشي غير في لا في ديتود ديالكم ولا لا في بروفيسيونيل. L'élasticité est une réaction de la demande d'un bien quelconque en fonction de la changement du prix des produits, de ce produit, ou bien des produits, des autres produits, ou bien le revenu. D'accord? Il y a la réaction bien رد الفعل ديال la demande عطلة ولا غتهبط en fonction ديال الشونجمون ديال البري ديالها، ou bien البري ديال بيان واحد اخر، ou bien ديال الريفونو. D'accord? Alors نكمل l'exercice. هاد الديفينيسيون اللي درت معكم خذوها افي. داكور، خذوها اكور. On a la fonction de la demande de X s'écrit comme suite. بحال هكذا كتبتها. X est égal à 5 prix de X moins 2 prix de Y moins 12 prix de Z plus 0,93 من الرevenu, ou bien 0,93 R. D'accord? من الرevenu. D'accord. Sachant que prix de X est égal à 3, prix de Y est égal à 4, le revenu, ou bien R, est égal à 100, quelle que soit l'unité. D'accord? Travail à faire. Calculer l'élasticité prix direct, l'élasticité prix croisé, l'élasticité revenu de la demande
X. L'élasticité du prix direct, prix croisé, revenu de la demande X. D'accord? Donc, trois types d'élasticité. d'accord اللي نطلب منكم انكم تحسبوهم وراه تقريبا راه كيتحط عليها بزاف ديال النقاط محطوط عليه بزاف ديال النقاط. هاد ليكزارسيس هو باش بدا ليكزامان داكوغ. دونك من لي دو فاكولتي ديال الغابه اكدال هذا 100% كيتحط هاد ليكزارسيس هذا. وبالنسبه لافاكولتي السويسي صالي، بالنسبه لي دو فاكولتي ديال كازا عين الشق عين السبع، وحتى لا فاكولتي طريق جديده، وكاع لي فاكولتي الاخرين. دونك هاد ليكزارسيس راه تري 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 امبورطون داكوغ. الوغ يعني عندكم 3 تيب، بقينا في 3 تيب ديال ليلاستيسيتي داكوغ. دونك نبداو ليلاستيسيتي الاولى اللي هي ليلاستيسيتي بري ديريكت. شنو كنقصد بليلاستيسيتي بري ديريكت؟ هي الاستيسيتي بري ديريكت ديال هذاك البيان او بيان ديال هذاك البرودوي داكوغ. دونك l'élasticité prix de X d'accord. Alors pardonnez-moi ici une marque ça. Alors نبداو l'exercice ديالنا. l'élasticité de X d'accord مورانا ديال X par rapport au prix ديال X بحال هكذا كتكتب est égal d'accord. donc عندنا l'élasticité prix direct élasticité prix direct d'accord. et هذه élasticité de X par rapport au prix de X. L'élasticité prix direct est égale à dérivée de X par rapport à prix de X fois prix de X sur X. D'accord. Donc, il y a la formule générale de l'élasticité prix direct. Alors, ندير الكالكول ديالي ou bien نعوض ندير الكالكول ديالي est égal à dérivée de quoi نعوض x d'accord. نعاودو نشوفو لي زينونسي ديال لا فورمول ديالنا de x. 5 prix de x moins 2 prix de y moins 12 prix de z plus donc 5 prix de x 5 prix de x moins 2 prix de y d'accord moins 12 prix de z plus 0,93 r. d'accord. donc la dérivée de la fonction كاملة اللي هذه كتساوي كلها كتساوي x d'accord. dérivée de la fonction كاملة fois prix de x sur x. نعوض sur x نعوض la valeur ديال x هنايا. donc 5 prix de x moins joue prix de y moins 12 p de z prix de z plus 0,3 r d'accord. نعوض la valeur de x هنايا d'accord. alors نكمل. l'élasticité prix direct est égale هنايا الديريفا par rapport au prix ديال x. donc هاد la valeur كامله شحال كتساوي الاشتقاق ديال prix de x هو واحد. دونك لا فاريابل ديالي الوغ لا فاريابل باش تفهموا هنايا لا فاريابل ديالي هو البري ديال اكس حيت بارابور على البري ديال اكس. دونك غندير الاشتقاق ديال لا فاريابل ديالي بري ديال اكس الاشتقاق ديال لا فاريابل simple x est égal à 1. donc الاشتقاق ديال البري دو x 1 fois 5 donc c'est 5 et toute cette valeur là restante est égale à 0. donc la valeur ديالي est égale à 5 هنايا d'accord.
هنايا prix de x. D'accord, نكمل. Alors, prix ديال x c'est شحال في les énoncés c'est 3. D'accord, نعوض sur 5. Prix de x moins 2 prix de y moins 12 prix de z 0,3 r. D'accord. هنايا نعوض كل inconnu بلا valeur ديالو. D'accord. كل inconnu بلا valeur ديالو. Donc هنا 5 fois 3 5 نعوض prix de x شحال. Prix de x c'est 3 moins 2 fois prix de y c'est 4 moins 12. D'accord. Je ne crois pas qu'elle a comme la valeur du prix de z. Donc prix de z le prix de z est égal à 1. Donc on a 1 moins 0,93 fois 100. La valeur de 100 fait des énoncés à chaque il y a 100. D'accord. Alors, donc 5 fois la valeur radicale là, نديرو le calcul ديالها. Donc on a 15 moins 8 c'est combien? C'est 7, d'accord? Moins 8, 15 moins 8 c'est 5, d'accord? Ou bien c'est 7, pardon. 15 moins 8 c'est 7. 7 moins 12 c'est moins 5. Moins 5 moins 93. Donc c'est moins 98. D'accord? 3 moins 98. D'accord? Donc la valeur définitive ou la نهائية ديالي c'est l'élasticité prix de x est égale à la valeur هذه. Donc c'est 15 sur moins d'accord. Donc هنايا حتى دونك هنايا هذه هي لا فالور ديفينيتيف. واللي بغا ابخي من بعد ملي غادي الى باغ اكزومبل بغيتو لا فالور ابار لو رابور يعني من غير الكسر تخرج لكم 0,. دي شيفر. داكوغ. هذيك غادي نحتاجوها ملي غادي نبغيو نديرو لانتربريتاسيون ديال الكومونتير اللي هو اللي غنديرو ان شاء الله في الفيديو الجاي. دونك لا فالور ديفينيتيف ديالكم هي هذه راها صحيحه. داكوغ. الوغ هذه هي l'élasticité prix direct ou bien l'élasticité de prix du x. ندوزو l'élasticité prix croisé. Alors l'élasticité prix croisé, il y a l'élasticité de x ou bien la réaction de x en fonction du prix l'autre. D'accord? En fonction du prix de z, de y, pardon. D'accord? Donc est égal à dérivée de x par rapport au prix de x, par rapport au prix de y fois prix de y sur x. D'accord? Donc il y a le changement.
غندير لا ديريفي ديالي بارابور بري دو y. D'accord, donc l'élasticité prix croisée هي l'élasticité en fonction de l'autre prix de l'autre bien. D'accord. Alors دابا نديرو الكالكول وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنديرو الانتربريتاسيون ديالنا. alors est égal نعوض l'élasticité prix croisé ou bien l'élasticité de x par rapport au prix de y est égal donc الشقاق ديال x par rapport au prix de y. خلينا هنايا نعاودو نرجعو لهاد لا فالور هادي. داكور دونك هذه هي x هي لا دوموند ديالنا x. دونك الشقاق ديال x بارابور كلها بارابور بري ديال y. دونك بري ديال y هو لا فاريابل ديالنا هنايا لا فاريابل الشقاق ديال لا فاريابل واحد. دونك واحد فوا موان دو سي موان دو فوالا فوا بري دو y سي 4 نعوضو سور هاد لا سوم كامله اللي خرجت ليا في الاول راه ما كتبدلش ما غتبدلش. داكور. alors moins sur moins كيمشي كتبقى ليا l'élasticité de x par rapport au prix de y est égal à 2 fois 4 c'est 8 donc 8 sur 198. d'accord. donc هذه هي le calcul ديال l'élasticité prix croisé. d'accord. donc ندوزو l'élasticité إلا بغيتو تحسبوا حتى l'élasticité prix croisé par rapport à l'autre prix اللي هو البري دو زد راه ممكن انكم تحسبوه. داكور. دونك نحسبوا حنا الا طلب منكم قال لكم حسبوا لي زيلاستيسيتي بري كروازي. داكور. انا طلب منكم تحسبوا غير l'élasticité بري كروازي وحده. دونك ندير l'élasticité ديال باردون بارابور على البري دو y. بغيتو ديروا بارابور على البري دو زد زيدوها. دونك ندوزو l'élasticité revenu. اذا دونك بحال هكا كتقرا l'écriture mathématique هي هكذا كتكتب l'élasticité de x par rapport à r بحال هكذا السهم l'élasticité de x par rapport à r. très bien. donc est égal à la dérivée de x par rapport à revenu fois le revenu sur x est égal l'élasticité de x par rapport à le revenu est égal à quoi. donc نبقاو هنايا لا فالور ديال x ها هي كلها اللي غندير لها الشقاق ولكن بارابور ا r. دونك r هو لا فاريابل الشقاق ديال لا فاريابل هي واحد. دونك 1 فوا 0,93 سي 0,93 فوا الريفوني اللي هو 0,93. داكور. الفوق ها هو sur moins 198. D'accord. donc هذه هي لا ميثود باش كنحسبوا l'élasticité revenu. il y a la dérivée de la demande de x ou bien de la demande du bien اللي طلب منا البروف par rapport à r fois r sur x. d'accord. le dérivé de x par rapport à l'ER est égal à 0,93. voyez, الشقاق ديال la variable c'est 1. donc كتبقى لي 0,93 fois le r sur la valeur la valeur ديال x. نعوض كل prix les prix في la somme و الريفوني في la somme غتخرج لي هذا لو مونطون هذا ou bien هاد لا فالور هادي هي اللي حطيت هنايا. دونك بقى لكم نتوما غير الكالكول اون كالكولاتريس. داكور. باش تعطيوه لا فالور ديفينيتيف. داكور. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الكالكول وربحتوا النقاط ديال هاد ليكزارسيس هذا ديال لي زيلاستيسيتي وفهمتوا لا ديفيرونس اونتر لا ديفيرونس والكونسيبت ديال المفهوم ديال l'élasticité prix direct و l'élasticité prix
croisée ou l'élasticité revenue. Inch'Allah في la vidéo الجاي غنديرو الكومونتير ديال هاد لي 3 ريزولطا نبقاو في هاد لي 3 ريزولطا والانتربريتاسيون ديالهم يعني المعنى ديال هاد الريزولطا ديالنا والعلاقه ما بين هاد البيان اكس وما بين لي زوتر بيان اللي هما y و z وما بين ليليمون r. داكوغ دونك ما تنساوش تفيدوا لي زامي ديالكم وتبارطاجيو معاهم لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس. تسناوني في لا فيديو الجاي ان شاء الله وباش نديروا لانتربريتاسيون الكومونتير ديالهم وندير لكم حتى الشيما الا كانت مطلوبه لكم وحتى الا ما كانش مطلوبه باش نوضح لكم. وان شاء الله اللي بغى يلتحق بلا سيونس سواء انديفيدوال ولا اون جروب اللي كندير مع لي ستوديون ديال ايكونوميا جيستيون سواء بالنسبه للناس ديال اكدال ولا سويسي ولا صالح حتى بالنسبه للناس ديال كازا. راه بدينا وافونسينا بزاف وتقريبا وصلنا ل 50% من الكور واكثر من 50% ما بين كور اكزرسي ما بين الكور ولي كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس. يعني هذا هو الوقت اللي بغى يلتحق بلا سيونس اللي كندير وراه لو نيم ديالي راه غنخليها لكم في لي ديسكريبسيون لتحت. دونك صافي هادشي اللي كان في لا فيديو ديالنا. مرحبا بكم ومرحبا بلي كاستيون ديالكم. خليو لي لي كاستيون في لي كومونتير واللي بغى يلتحق بلا سيونس اللي كندير راه كيما قلت لكم راه في راه كاين لو نيميرو ديالي يتواصل معايا. الواتساب توجور ديسپونيبل. نتمنى تكونوا فهمتوا كتستافدوا من هذه القناه. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان ايكونومي اي جيستيون لو ترافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.